فردد وقل اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقل أنا العبد الذي أضحى حزينا على ذلاته قلقا تيبا. अरबी के अंदर तकरीर के लिए मैं दावत देता हूँ हाफिज़ उमर को। हाफिज़ उमर السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، ولك الحمد أن جعلتنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، اسمعوا تحذير واحد القهار فيقول: ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه، خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. وقد روى البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك لا تقوم الساعة حتى يقبض العلم وتكثر الزلازل ويتقارب الزمان وتظهر الفتن ويكثر الهرج وهو قتل القتل حتى يكثر فيكم المال فيفيض. أيها المسلم، أيها الطالب النجاة، هل تريد النجاة؟ سؤال أسألك إياه ولا أظنك أن تقول لا. تريد النجاة؟ إذن اركب سفينة النجاة، تعرف على الله. تريد أن يكون الله معك؟ احرص على التقوى. إذا أردت أن تحفظ في نفسك وأهلك ومالك فاحفظ الله، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك. تعرف على الله في الرخاء يعرفك في الشدة. أخيرا اعلم بارك الله فيك إن للتوبة بابا عرض ما بين مصراعيه، ما بين المشرق والمغرب، لا يغلق حتى تطلع الشمس من مغربها، فالباب مفتوح، فالباب مفتوح، فهلا ولك. واعلم رعاك الله أن الله نادى فقال: يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فلتغفروني أغفر لكم. ولقد سمعت النداء فهلا تغفر. اعلم يا رعاك الله أن الله يبسط يده بالليل ليطلب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليطلب مسيء الليل، والله يحب الاعتذار. فهلا أقبل معتذر؟ ردد فردد وقل اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقل أنا العبد الذي أضحى حزينا على ذلاته قلقا تيبا، أنا العبد الغريق بلج بحر أصيح لربما ألقى مجيبا، فيا أسفا على عم تقضى ولم أكسب به إلا الذنوب. أنا المضطر أرجو منك عفوا، ومن يرجو رضاك فلم يخيفا. يا رب عفوك لا تأخذ بذلاتنا. كم نطلب الله في ضر يحل بنا، لما تولت بلايانا نبيناه ندعوه في البحر أن ينجي سفينة. لما وصلنا إلى الشاطئ عصيناه ونركب الجو في أهل وفي رعاة وما سقطنا، لأن الحافظ الله. قال ابن القيم رحمه الله: إذا استغنى الناس بالناس فاستغني أنت بالله، إذا فرحوا بالدنيا فافرح أنت بالله، إذا أنسوا بأحبابهم فاجعل أنسك بالله، إذا تعرفوا بملوكهم وكبرائهم وتقربوا إليهم لينالوا بهم العزة والرفعة فتعرف أنت إلى الله، تعرف أنت إلى الله وتودد إليه وانصرف بين يديه، لنا في ذلك غاية العزة والرفعة، كما قال الله تبارك وتعالى:
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، وقال ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. أيها الأحبة في الله، أختم حديثي بقول النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أمسك عليك لسانك وليسعك بيتك وابكي على خطيئتك. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته। जज़ाकुमुल्लाहु खैर, अहसन अल्लाह फ़िद दुनिया वल आखिरा। कोई काबिल हो तो हम शाने भी कई देते हैं, कोई काबिल हो तो हम शाने भी कई देते हैं, ढूंढने वालों को दुनिया भी नहीं देते हैं।